والفرحة ترد الصدى. يا لا لا لو يا لا لا عيد مبارك عساكم من عوادة. يا لا لا لو يا لا لا عيد مبارك والفرحة ترد الصدى. يا لا لا لو يا لا لا عيد مبارك عساكم من عوادة. يا لا لا لو يا لا لا ننشد أحلى الأناشيد. يا لا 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 والبلابل بتعلم منا التغريد. يا لا لا لو يا لا لا ننشد أحلى الأناشيد. يا لا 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 والبلابل بتعلم منا التغريد. للي جاب فرحة عيده للأطفال رد عليهم يا خيي بيها الموال. يابا هذا العيد للصايم الله الله. للي صلى وهو قايم الله الله. للي سبح طول الليل بالفجر وعند الأصيل. للي أعطى من ماله وللي أكرم عياله. واللي المسجد ورملاته حفظت صوته وخطواته. يا لا لا لو يا لا لا عيد مبارك والفرحة ترد الصدى. يا لا لا لو يا لا لا عيد مبارك عساكم من عوادة. يا لا لا لو يا لا لا عيد مبارك والفرحة ترد الصدى. يا لا لا لو يا لا لا عيد مبارك عساكم من عوادة. يا لا لا لو يا لا لا ننشد أحلى الأناشيد. يا لا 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 والبلابل بتعلم منا التغريد. يا لا لا لو يا لا لا ننشد أحلى الأناشيد. يا لا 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 والبلابل بتعلم منا التغريد. للي قال عيد اللهو وصرف المال رد عليهم يا خيي بيها الموال. يابا هذا العيد للتكبير الله الله. شكر العالي القدير الله الله. هذا العيد للأرحام للأخوال وللأعمام. هذا العيد للأمة بيوحد فيها الكلمة. واللي انقبل الطاعات ورح يجني من بركاته. يا بابا أنا ما نسيت دعوة للمجاهدين. وعيدي في هيني خبيت لأوديها لفلسطين. وهمي عندن أحلى عيد بكنف الأقصى صامدين. وأنا عندي هالنشيد راجعين يا فلسطين. وأنا عندي هالنشيد عيد الجاي بفلسطين. راجعين يا فلسطين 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 عيد الجاي بفلسطين. MashaAllah, our blooming birds did a wonderful job. പുലരിയുടെ മഹത്വം, പഴയ ജനതയുടെ ആഗ്രഹങ്ങൾ, ജീവിതത്തിലെ പരീക്ഷണങ്ങൾ, അന്ത്യജീവിതത്തിലെ പ്രതിഫലങ്ങൾ എന്നിവ പ്രതിപാദിക്കുന്ന മഹത്വമായ സൂറത്തായ സൂറത്തുൽ ഫജ്ർ. ഇന്നിവിടെ ഇതാ അയാൻ, ലാഹിസ്, റസീൻ, ലൈബ എന്നിവർ മനഃപ്പാടമാക്കി ഓരോ ആയത്തുകൾ ഓരോരുത്തരായി മാറി മാറി പാരായണം ചെയ്യുന്നു. അസ്സലാമു അലൈക്കും. സൂറത്തുൽ ഫജ്ർ. അഊദു ബില്ലാഹി മിനശ് ശൈത്താനിർ റജീം. ബിസ്മില്ലാഹിർ റഹ്മാനിർ റഹീം. വൽ ഫജ്ർ വലയാലിൽ അശ്ർ വശഫഇ വൽ വത്ർ والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر. ألم تر كيف فعل ربك بعاد. إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد. وفرعون ذي
وصاد فصب عليه ربك صوت عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Alhamdulillah. May the Almighty bless you, dears.